السلام عليكم الاخوان. من بين المدربين اللي عزوا عليه ودخلوا لخاطري هو السيد هذا الشابي. باش تحمل المسؤولية ديالك وتجي لفريق الرجاء البيضاوي في هذا الظرفية اللي صعيب الحال، وحتى شي مدرب ما يقدر يتحمل هذه المسؤولية، وحتى شي مدرب ما يقدر يجي لفريق الرجاء البيضاوي في هذه الظرفية، لانه يخاف على ال carrière ديالو. هو قدر يتحمل المسؤولية ويجي لفريق الرجاء البيضاوي اللي الركائز ما كاينينش، مشاو زريدان وفر الزرهوني الزنيتي بوزوق، هادو من الركائز، وانتدابات حتى هما ما كاينينش. باش تلعب بلعابه جد عاديين وتطلع دراري من المدرسة وتثيق فيهم، راه تبارك الله عليك صراحة، وتحقق معاهم بعض النتائج اللي كانت منعدمة. بعض المدربين اللي كانت عندهم الظرفية وكانوا عندهم الركائز، هو دابا حاليا غادي بامكانيات جد عادية. معنويات ديال اللعابه كانت طايحة، الفرقة كانت ما دايراش، الجمهور ما كانش تايق في الفرقة. هو جا اعطى واحد البصمة ديالو ورفع من المعنويات ديال اللعابه، وانتم كتشوفوا معاه تبارك الله عليه. مشى في واحد الظرفية اللي ما كناش كنعرفوا علاش مشى. انت جايب كاس كاف وكاس العرب ومدخل الفرقة الفلوس وجراو عليه، وقدر يجي الفريق الرجاء البيضاوي. كاين شي مدرب ما يقدرش يتحمل المسؤولية ويجي لها صراحة. لك bonjour ديالك الشاب.